المشترك رقم 4 وما ادري شو يقول خطاؤون، المهم في شيء زي كذا حق اخطاء. الزبدة بناخذ المشترك رقم 6. جاهزين؟ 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 بسم الله الرحمن الرحيم. ناخذ المشترك رقم 6. اهلا وسهلا. هلا وسهلا، يلا حيه. يا هلا وسهلا، اهلا وسهلا. تعال قرب. زين هالوجه زين. اسوي نفسي ما اعرفك، خلاص بسوي نفسي ما اعرفك. اهلا وسهلا بالمشترك رقم 6. ما راح انت تعرف نفسك. فيصل حربي من المدينة المنورة. لك مشاركات في لنا لك، حلو. طيب في شخص غالي اكيد على قلبك، تكفى لا تقولها، مو مثل غالي علينا، لا تقولها، لا يكون في بالي. اتحداك من هو؟ خطأ. سعود العتيبي. والله هو نعم، ما عليك سعود بالنيابة. طالب منك وحشتيني، ترى ببكي. انت جيتني على الجرح. وحشتيني ولا لي في الدروب دروب سوى دربك ودربك مالين عيني، تمر قلوب وتحاتي كثير. هذا جوال ان شاء الله. لا وتحاول كثير قلوب. وانا حبك حفظته في شراييني. شاعر كبير ركان لهي، نمسي عليه بالخير. إيه والله. الله يوفقه يا رب، كل عام وانت بخير. وانت بخير. يلا فيصل، فيصل عشان الشباب الاثنين اللي اعطيتهم خلطه خذوا كرت ذهبي. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل معك. اشوفك على خير. يا لجنة يا كويسين، جاكم المشترك، خلوكم جاهزين. ها يلا جاهز. الله يوفقكم يا رب. ياك يا رب. الله يسعدكم. حياك الله. الله يبقيك. يا مرحبا، عرفنا عليك. خير. سنور السرور. يا مرحبا. اول شيء انا جدا سعيد بتواجدي معكم اليوم. الله يحييك يا حبيبي. الله يطول لي عمرك. عرفنا عليك يا حبيبي. فيصل حربي من المدينة المنورة. ونعم يا فيصل. جاهز؟ جاهز. جاهز شيء حافظه ولا لا جاهز حافظ. ماشي، يعني مضبط امورك قبل لا تجي. اي والله الحمد لله. طيب هاي ترى تحسب لك ترى. توكل على الله. أنا مع أهل الهوى قدني على طفام، ويا راس الطويل وشفت مقاعي، نهضت من هاب طير النافض رفام، أقفى من الوكر واستنكر على الداعي. يا سلام يا فيصل، صح صوتك يا حبيبي. صح بدنك. أنا أحس إنك مجهز هذه عشاننا احنا، بس أنا أبغاك تغني شيء قريب لقلبك أنت، شيء مختصر وبسيط، شيء لك أنت يطلع فيه صوتك، يناسب صوتك. صوتك ترى حلو. الله يطول عمرك. بس ابغى شيء يناسب صوتك انت. طيب ابشر. الزعل والمعاتب يا كثر ما تصير، بس لا ما تغير حبنا لو كثر، لأن ما هو بعادي حبنا شيء كبير، فالعيون الغلا باين وضوح النهار، لأن ما هو بعادي حبنا شيء كبير، فالعيون الغلا باين وضوح النهار. يا سلام، صح صوتك. صح بدنك. صوت متمكن مرة. امورك يعني انا بس طلبتك الثانية لاني كنت ابغى اتاكد يمكن الاولى ما كانت تناسب صوتك، والله صوتك جميل جدا. الله يطول عمرك وفالك التوفيق، وان شاء الله تتاهل المراحل الجاية. عندك ابو سالم. مرحبا يا فيصل. يا هلا وسهلا. شحالك طال عمرك؟ خير جلك. فيصل اسم معروف ولك باع طويل في المجال. الله يطول عمرك. متشرفين، احنا اللي متشرفين انك تدخل معنا في هذا البرنامج، برنامج الشادي، ونطلب منك اكثر من كذا. الله يعني اللي يعرف فيصل يدري ان عند فيصل اكثر من اللي هو قدمه اليوم. ابشر بس. حضور على المسرح ما شاء الله تبارك الله، ادائك مبدع جدا. فالك التوفيق ان شاء الله. وياك ابو محمد. والله ما ازيد على ابو سالم، معروف المعروف لا يعرف. الله يوفقك. طيب عاد استبيحكم عذرا بعد اذنكم، بطلبه ثالثة. خذ راحتك ابو سالم، شوف ابو سالم عندك ابو سالم. بطلبك ثالثة، سمعني. اسمعك، وش حاب تسمع طيب؟ انا ابغى الشيء اللي انت انا ابي شيء ابو نوره اذا بتسمح لي. لخمتني لكن يمكن ما هو حافظ انت، لا محمد هو اكيد فيصل انت معروف ونجم ما يحتاج، الله يطول عمرك. فما بهرتهم لذا الحين. لا ما هم ما بهر، احنا ما تشبعنا، هو يبي يسمع اكثر عليك. انت تفهمني بس. طيب نقول لك تسمحوا لي بس الجوال. خذ راحتك. الله يرفع قدرك. رب قلبك ما نسى الود رباه، ولا باع منه باع روحه وشريك له المع. رب قلبك ما نسى الود رباه، ولا باع منه باع روحه وشريك مدى الحياة أيام كيف المحبة، أسرع من اللحظة على قلبي مغليك. يا سلام يا سلام، صح الله صوتك وفالك التوفيق ونخيك وبشي عندكم. فالك التوفيق ان شاء الله، نشوفك المراحل الجاية. الله يطول عمرك، صوت متمكن جدا، الله يوفقك. مرحبا ومسهلا، الله يرفع قدرك.